بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دلوقتي هنعمل الكيك بتاعة الزبدة وحليب والبرتقال المغلي على النار. المقادير 7 بيضات، 6 بيضات. حطيت بيضة ست علشان كان في بيضتين صغيرين جدا، يعني البيض الأحمر ده بيبقى الحجم بتاعه صغير قريب من البلدي، فحطيت 6 بيضات عشان كان في بيضة صغيرة. تمام، حط 6 بيضات اهو. هنحط كوبايتين سكر. هنشغل مضرب البيض ونحط كوبايتين سكر. لو حابه تحطي كوبايه ونص ممكن، لو عامله دايت وحابه تحطي كوبايه ممكن برضو، لكن هو الكوبايتين مظبوطين جدا على المقدار ده. البيض لو عندك كبير، البيض الابيض المستورد ده حطي 5 بيضات، بس انا عشان بيض احمر وصغير حطيت 6 بيضات. تمام، ادي كوبايه سكر. ادي احط الكوبايه التانية. تمام، لايك حبايب قلبي وشير عشان في كملوا الفيديو للاخر عشان الكيك لو بتهبط منك هقولك تعملي ايه، لو مش بترتفع معاكي هقولك تعملي ايه. تمام، هنحط ورقتين فانيليا. لو حابه تكتري فانيليا برضو كتري، بس انا حطيت ورقتين بس. انا لو ما عنديش برتقال او بشر برتقال ممكن احط 4 5 ورقات فانيليا، بس انا عشان عندي برتقال وفرت في الفانيليا. تمام، حطيت ورقتين فانيليا. زي ما قلنا دي الكيكه بتاعت الحليب وعصير البرتقال المغلي. هتجربيها اولادك هيدمنوها، مش هتعرفي تعملي غيرها بعد كده باذن الله. ونفس المقدار ده لو انت حابه تعملي منه كب كيك، هو نفس المقدار ده. اعملي كب كيك وصبي في القوالب بتاعتك، هتطلع معاكي منتهى الروعه. تمام حبايب قلبي، حطينا بشر البرتقال برضو، برتقانه واحده عندك ابشريها، وبس ما تاخديش الحته البيضه اللي في قشر البرتقال. اهو بصوا حبايب قلبي، هتفضلي تضربي بالبيض والسكر لحد ما الفوليوم بتاعه يعلى جدا. وخلي بالك اعملي بسكر التومين عادي، اللي هو السكر بتاعنا الخشن ده. اولا سكر التومين الخشن بيدي فوليوم اعلى في الكيكه. ما كانتش بتسجل. بصوا حبايب قلبي، هتفضلي تضربي البيض فوليوم زي ما قلنا والسكر لحد ما الفوليوم يعلى معاكي قوي بتاع البيض والسكر. وزي ما قلت لك سكر التومين ممتاز جدا في الكيكه، لان هو اللي بيدي فوليوم وبيدي هشاشه. خدي بالك السكر هو اللي بيساعد في ارتفاع الكيك ويدي الفوليوم بتاعها، وعن تجربه والله برضو، يعني سنين. تبارك الله، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا اهو، تبارك الله، الفوليوم عالي جدا. نبتدي اهو، هنعاير الدقيق 3 كوبايات دقيق، وهنحط كيس بيكنج باودر او كيك شيف اللي عندك. 3 كوبايات دقيق. تمام، كيس كيك شيف او بيكنج باودر زي ما قلنا، اي واحد يأدي الغرض. بس كيك شيف حلو جدا في الكيكه بصراحه، بيديها هشاشه حلوه جدا، بيدي هشاشه بغض النظر عن الارتفاع، لان البيض هو اللي بيدي ارتفاع للكيك، انما الكيك شيف او البيكنج باودر بيدي الهشاشه. تمام، حطينا 3 كوبايات دقيق. مش هنضيف الدقيق دلوقتي، لا الدقيق هنضيفه بعدين. لايك حبايب قلبي، ما تنسونيش من صالح دعاكم، واسمعوا الفيديو للاخر عشان تشوفي كل معلومه هقولها لك تستفيدي بيها. تمام، بتطفي مضرب البيض ياخد نفس شويه وبعدين تكملي. واخدت عصير برتقانه واحده يعمل بتاع مقدار ربع كوبايه كده. تمام حبيب قلبي، لازم الفوليوم بتاعك يعلى جدا بتاع الكيكه، عشان هو ده اللي هيديكي ارتفاع، هيديكي هشاشه، هيديكي طراوه.
كل ده لازم تضربي السكر جدا. بصوا انا جيت حطيت ربع كوبايه دقيق علشان عصير البرتقانه، ما تحطيش الربع ده، لاني انا لما حطيته في الكيكه طلعت هشه وجميله، هتشوفها في الاخر برضو. بس لو ما حطيتيش الربع هتبقى معاكي هشه اكتر وطراوه اكتر. انا بس عشان خفت انها تهبط مني او حاجه، بس لا، ما كانتش محتاجه الربع كوبايه، او مش ربع كوبايه، هم معلقتين ممسوحتين. لو انت بتحبي الكيك بتاعتك زي ما انا هطلعها في الاخر، ضيفي معلقتين ممسوحتين دقيق عشان ربع عصير البرتقال. لو انت عايزاها سفنج اكتر ما تضيفيش المعلقتين، انا مش بضيفهم، بس انا ضفتهم عشان في ناس تحب الكيكه متماسكه يعني، بس هتبقى هشه وجميله برضو. بص حبايب قلبي، هنا في الكازارولا حطيت نفس كوبايه الدقيق اللي عايرت بيها السكر، اللي عايرت بيها الدقيق هعاير بيها اللبن. هحط كوبايه ونص لبن، حطيت كوبايه ونص لبن، تمام. وهعصر البرتقانه، هتجيب ربع كوبايه، اعصريها بايدك، اعصريها بالعصاره المتاح عندك. انا عندي عصاره بالكهرباء بس شاقه شويه، فانا استسهلت ان انا اعملها بايدي بصراحه. والبرتقانه كانت حلوه فيها ميه يعني، مش جابت ميه، جابت بتاع حلو. الربع كوبايه حلو جدا. لو عايزه تحطي كوبايه عصير برتقان هتحطي واحده لبن، وهتحطي واحده الا ربع برتقان، لان احنا حاطين واحده لبن، حاطين كوبايه ونص لبن وربع برتقان. شيلي نص اللبن اللي من فوق حطي مكانه برتقان، هتعملي المقدار كوبايه لبن كوبايه الا ربع عصير برتقان عشان تاخدي الطعم اكتر. بس هي الطعم فيها قوي جدا. الربع كوبايه عصير برتقان مع بشر البرتقانه يعني ادت طعمها جامده، جحده، كانت جحده في الطعم. لو عايزه تجربي المقدار زي ما انا بقولك عليه جربيه، وبعدين تبقي تشيلي نص كوبايه لبن تحطي كيلو ربع. بصوا حبايب قلبي، ده 40 جرام زبده بتاع شريحتين، لو انت مش هتعرفي بالجرامات، شريحتين طوال اللي هو الباكو الكيلو ده، هتحطي شريحتين طوال زي ما انا حطاهم كده، يعني عرض صباع ايدك مرتين، تحطي شريحتين منه. هتحطي على اللبن وعصير البرتقال وتحطيه على النار يغلي. هتقولي لي ده العصير خلى اللبن قطع مني على النار. لا ما تقلقيش برضو، ما تقلقيش، حتى لو عصير البرتقال خلى اللبن قطع معاكي عادي، سيبيه يغلي عادي. بصوا دي حلة الكيك اللي انا بعمل فيها. بصراحة ما بعرفش اعمل الكيك في الصينية العادية، مش بعرف. انا كل الكيك بتاعي بعمله في الحلة دي، بحب جدا الحلة دي، جميلة في الكيك بصراحة. ارتفاعها بيبقى حلو جدا وبتبقى جميلة وشكلها شيك بصراحة. ما بعرفش اعمل في الصينية العادية. انا دلوقتي دهنت حلة الكيك سمنة، وبعدين عفرتها بالدقيق عشان ما تلزقش، وبعد كده تخبطي الصينية وتطلعي كل الدقيق الزيادة، تمام. بص حبايب قلبي، حطيت ذرة ملح. بص حبايب قلبي، انا هنا نسيت وحطيت اللبن المغلي والبرتقانه، بصوا مقطع معايا، مفيش مشكله، حطيته قبل الدقيق. لا انا معلش انا نسيت، بس والله كنت لسه جايه من بره من عند الدكتور، يا ما باظتش مني هوريها لكم في الاخر برضو. بس لا، انت قبل ما تضيفي الخليط المغلي ده ضيفي الدقيق الاول. معلش انا نسيت، انا قلت اقول لكم الحته دي للامانه، عشان ابقى مدياكم الحاجه بما يرضي الله. للأمانة أنا متعودة بعد ما بضرب البيض والسكر والفوليوم يعلى بضيف الدقيق، هتلاقيه تقل معاكي، مش مشكلة، لأن انت لما هتنزلي عليه اللبن المغلي والبرتقان هيسيب معاكي. بس أنا والله كنت تعبانة، ما كنتش مركزة وجاية من بره من عند الدكتور، فمعلش عذر، هي ما باظتش، هوريها لكم في الآخر برضو. بس أنا بما يرضي الله للأمانة بتاعتي اني انا بحط الدقيق على السكر والبيض بعد ما الفوليوم يعلى، وبعدين بكب الخليط المغلي بتاع عصير البرتقال واللبن والزبده. فانت لو نسيتي مش مشكله، مش والله انا افتكرت دلوقتي وانا بسجل الفيديو المعلومه دي، على فكره انا ما خدتش بالي ساعتها، خدت بالي وانا بسجل لكم الفيديو، بقول ليه يا ربي ما حطيتش الدقيق، فافتكرت اني انا
عملت خطوة سبقت التانية للأمانة. تاني، البيض والسكر لما يعمل فوليوم ويعلى بتضيفي الدقيق والبيكنج باودر بتاعك، هيتقل معاكي، تطفي المضرب لا يبوظ. يغلي اللبن معاكي على النار، وعصير البرتقال والزبده انزلي بيه مغلي على الدقيق، هيعمل قوام. بصوا اهو تبارك الله، مش محتاج اي حاجه. بس زي ما قلت لكم ما كانش محتاج معلقتين الدقيق اللي في الاخر. هو المقدار ده 5 بيضات، كوبايتين سكر، كيك شيف او بيكنج باودر، ورقتين فانيليا، بشر برتقانه، و3 كوبايات دقيق. لو حابه تعملي المقدار ده ببيضتين هتعملي ببيضتين، بيضتين، نص كوبايه سكر، كوبايه دقيق، نص كوبايه لبن، مكعب زبده. او مقدار لو ما عندكيش زبده على فكره مفيش مشكله، بتعمليها بالسمنه عادي برضه. انا احيانا ما بيكونش عندي زبده بعملها بالسمنه، والله بالامانه وبما يرضي الله برضه بعملها بالسمنه، مش دايما بعملها بالزبده. تحطي معلقه كبيره سمنه لو هتعملي مقدار البيضتين. انا مضاعفه المقدار هنا. تمام. نزلت بشر البرتقال كان مسك في المضرب، نزلته وحطيت الخليط. ادي تقليبه كمان من تحت لان ممكن يكون المضرب موصلوش. بصوا تبارك الله هش وكريمي ازاي. كده دهنت حله الكيك بالسمنه وعفرتها بالدقيق، واديت خبطه لحله الكيك عشان تطلع الدقيق الزياده. تمام. هصب الكيك. اهم حاجه في الكيك ان الفرن عندك يكون سخن جدا، سخن سخن، عشان يرتفع الكيك بتاعك. وما تفتحيش الفرن اطلاقا الا بعد 30 دقيقه. ما تشوفيها بيبقى عندك لمبه، ما عندكيش لمبه افتحي يعني سرسوب صغنن كده. شوفي الكيكه بتاعتك وبعد ال 30 دقيقه تفتحي السرسوب برضو. اهم حاجه الفرن تكون بتاعتك سخنه جدا. تمام. بتنزلي الخليط وبتحطي على بتروحي توديه على الفرن بتاعتك وتسيبيه 40-45 دقيقة حسب الفرن بتاعتك. تمام. هحطها في الفرن. هتحطيها في الفرن. تمام. هحطها في الفرن وارجع لكم هتكون مستوية اهو بعد ما طلعت. بصوا شكلها عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله. بصوا اللي طلعت بسهولة لاني عفرت الصينية زي ما قلت لكم بالدقيق، سمنة ودقيق. بصوا تبارك الله بسم الله ما شاء الله، سخنة جدا. بس انا برضو قطعتها لكم عشان تشوفوها وهي سخنة اهو، سخنة مش قادرة احط ايدي عليها. عايزة اوريكم ازاي هشة وسفنجي. بصوا بسم الله ما شاء الله. لايك حبايب قلبي وشير، والاعضاء الجدد يشتركوا معايا في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. بصوا بسم الله ما شاء الله تبارك الله، الله اكبر اهو، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، حلوة جدا. بصوا الله قطعتها لكم وهي سخنة، مع ان ما ينفعش الكيك يتقطع سخنة زي برد. بصوا تبارك الله ما شاء الله، جميل. والطعم ولا اروع، لبن، زبدة، يعني بروتينات عالية فيها، كاملة القيمة الغذائية عشان ولادك، حلوة جدا. بصوا بسم الله ما شاء الله، وحمرة كده بصوا بسم الله ما شاء الله عاملة ازاي، تبارك الله، الله اكبر. لايك حبايب قلبي وشير، واللي مش مشترك يشترك معايا في القناة. بصوا سخنة جدا مش عارفة امسكها، بس ما شاء الله طالعة، الله اكبر. بصي حلوة شيك تشرفك. لو عندك صوصات مثلا عايزة تعملي صوص حطي عليها صوص